واي-فاي راوتر. هذا واي-فاي راوتر شغل زين. خط شريحة زين شغل. هذا صار ممتاز. 12 دينار. هذا واي-فاي راوتر كله خط شريحة شغل صار ممتاز. واجد قوي. هذا 18 دينار. أرض واي-فاي اكستنشن. هذا واي-فاي اكستنشن صار ممتاز. صار 5 دينار. هذا واي-فاي اكستنشن صار ممتاز. كله شريحة شغل صار يبلاش 6 دينار. هذا واي-فاي راوتر يا شوب صغير لكن شغل قوي ممتاز. واي-فاي راوتر كله شريحة شغل صار 6 دينار ونص. هذا واي-فاي راوتر ممتاز شغل قوي كله شريحة سبورت شغل كله شريحة صار 12 دينار. only 12 KD. دور AB واي-فاي راوتر موجود عندنا محل الجهرة NG إلكترونيكس. رقم 60 9 1 6 1 6 0. هذا رقم.